Thank you. It's wonderful to be back in Beit Jabri. Could you introduce yourself, please? Okay. أنا رائد جبري، حفيد الأسرة اللي مالكة هذا البيت. ولدت وترعرعت في هذا البيت، وهذا البيت عمروه آل الشلبي خصوصي لبيت جبري من تقريبا 350 سنة، وظلت العائلة فيه عم تتوارثه لحد هذا التاريخ. خطر لي انهارت بعد أقسامه، فأنا كنت شاب صغير وحاولت يعني بقدرات بسيطة إنه رممه، فخطر لي حوله لمطعم لجيب مورد من الترميم، وحاليا بعض الترميم مستمر ومستمر المطعم. حاليا مثل ما شايفين الحمد لله في شغل منيح، والناس بعدها عم تجي رغم الظروف الصعبة اللي كنا فيها نحن، وعم نحاول نضلنا بالاستمرارية نفسها للمستقبل إن شاء الله.